يعني خوفي منه ما حدا كنه أكثر شيء مزقف. قذيفة. بتذكر سوريا قبل الحرب كانت يعني كتير حلوة، سكان في مدرسة جنبنا وكتير حلوة وكتير دايرة كلها تزرعين شجر زيتون. تحب الأساتذة وحب الطلاب وحب رفقاتي وحب كان بيت كتير حلو. كانت أختي الكبيرة كل يوم بالزين وبالورد. بيتنا أحلى كبير وفي صالون وغرف. أمنيتي ضل أكل جاتو وأحب رفقاتي ولعب أنا وأختي وجمع العجيات نلعب أنا وياهن ولعب بالبسكليتات. يعني كأننا عايشين بجنة. هذا الفستان لسه أنا عندي إياه بالبيت، وقتها كان في عرس عمي. وقتها كنا رايحين بس كان في مشاكل. بعدين صارت الحرب هنيك، بعدين نسيت كل شيء، نسيت النبارة. They started shooting gun and I saw a big bomb. It was scary. بس كنت عم اسمع اصوات بتزعجني كثير، اصوات الحرب بسوريا. على وقت البارودة بمسك هيك بلقمة بضرب وين من كان على الموت يعني. بعد 4 سنين رجعنا لقينا بيتنا محروق وزعلت لأني كان في إلي ذكريات فيه. واللي ياخذوا الأولاد يذبحوهم كانوا ينزلوا قذائف على البيوت. ثواني ما بتشوف الجسس صارت حواليه. هذا اللي طارت إيده وهذا اللي طارت إجره وهذا اللي طار راسه. ما بتعرف حالك وين صرت. شيلنا فوق وفوق جسس يعني. رفيقتي فاطمة و زهراء وسيدرة ولاء فقط اجري. والفيو حتى بالحرب خسرت رفيقتي اسماء. راحت فكرت هاي القنبلة طابها شحلت هاي طبتها على الارض وانها متفجرة بيها وانها ميتة. كان اصدقائنا جمنا الحياة هلا انه عم نفقد اصدقائنا ونصهم بيموتوا ونصهم بسافروا. نركب سيارة نوطر عشان ما حد يشوفنا. The most difficult part was sleeping on rocks and climbing up mountains and down mountains up and down. انبطحوا انبطحوا حبيبتي ما تقدر ترد تنبطح ترد توقف وداخت ووقعت وقالت روح معفون يموت. قلنا لها يا نموت كلنا سوا يا نعيش كلنا سوا. ليش لحظة بعدين قلت لما ما خليني ألبسه بركي يعني بركي مثلا حدا قبلنا غلطنا بالبلانات لا وخرب المحتار معانا. هم مش مزبطين نفس بينا شوية. ضلينا ساعتين هم حوالي ميتين وبدهم المساعدة بس ما قدرنا نساعدهم. سألوا أمي إنه رأيت بلغ بس لجوا تبع صياد السمك شدنا على الشط. يمكن شي 50 كيلومتر هيك شي. أول نهار وصلت بدي أبكي قلت لهم أنا إيمت نرجع على سوريا. فقالت لي أمي تاتا هدول الأمور عادين عادين استوعبنا إنه تاتا هدول طالب سوريا ترجع. يعني وسبب هذا الشيء هن السياسيين. بدي لكم يا سياسيين بطلوا اللعبة هاي مشان نحن نرجع لوطننا و أبي مشان هالأطفال اليتامى يأمنوا مستقبلهم نحن نأمن مستقبلنا. ناكل تراب سوريا ترجع بس.